خطوة مهمة في تسوية ورق العنب، هاتي طبق واكتمي بيه، ده يخليه ما يفكش منك من فوق. وبعد كده غطيه بالغطا بتاعه. كنت نزلت من كام يوم تخزين ورق العنب ووريتكم ازاي بيتخزن زي ما هو كده، من غير غسيل ومن غير سلق. دلوقتي بقى انا بوريكم انا طلعت ورق العنب و... وهعمل منه حلة كده حلوة. فانا قلت ايه اوريكم ورق العنب المخزن. تعالوا بقى نشوف انا عملت ايه. انا عملت التخديع طبعا زي ما انتم شايفين، بصل وطماطم والتوابل اللي تريحكم. بعد كده طلعت الكيس ورق العنب من الفريزر، فكيته من الاسترتش او من الكيس اللي انت شايلاه، نزلت بيه على الحنفية، فكيته بس كده شوية، وكنت مغلية مية على النار فيها شوية كمون وفيها شوية ملح. بعد كده نزلت بالورق العنب، يا دوبك غير لونه وسلقته. وطبعا بيبقى يعني خدي بالك ان ممكن عشان هو كان متجمد. ايوه زي ما هقولك كده اهو، هتلاقي ورق اخضر ماشي، هتشيليه وانتي يعني خلاص انتي سلقتيه، وبتاخديه على تحت الحنفيه، بتغسليه كويس جدا لان احنا شايلينه زي ما قلتلك مش مغسول، فبتغسليش كويس جدا جدا وبتشطفيه كويس جدا. ففي وسط وانتي بتغسليه بتلاقي ورق اخضر، بتاخديه بتروحي تحطيه في الميه تاني وبترجعي تغسليها تاني. بعد كده بقى انا كنت بحب جدا اقطع الخضار دوت واحط فيه فلفل اسود وشويه ملح، جزر وبصل وطماطم وفلفل حامي ورومي، بحط في ارضيه الحله، وببدا ايه احشي ورق العنب. ومحدش هنا يعيب على لفي، عشان انا لف ورق العنب بيتعبني نفسيا. انا ادوني بتنجان احشيه على طول، ادوني كرنب احشيه على طول. الورق اللي انا كنت جايباه فيه عروق كده تخينه زي ما انتم شايفين كده، انا ايه شلتها بالمقص، وبقطع الورقه الكبيره 2. هنا بقى ايه لفيت على الصينيه واحده ووريتها لكم اهي، هلف على ايدي واحده. طبعا كلنا شاطرين وستات بيوت والله اكبر علينا. كده بقى هلف كل الكميه كلها، بلف وما برصش، بنزل على طول في الحله زي ما انتم شايفين كده. ربنا يبارك لها اختي الكبيره، هي اللي معلماني الحركه ديت. في مره كنت قاعده بلف معاها قالت لي لف وحطي، يعني وانا برص قالت لي لا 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 لا, لا ارمي ارمي على طول. فبقول لها ازاي عشان يترص؟ قالت لي سيبيه هو مع السوا هيترص وهتلاقيه مرصوص لوحده. ففعلا ده حقيقي من غير مجهود بقى. بعد كده لفيت الكميه كلها، جبت شويه زيت، دبس الرمان، طبعا حطيت ماجي، ولو كان عايز شويه ملح انا حاطه ماجي كتير. بتظبطي بقى الملح بتاعك والتوابل. بعد كده بتحطي كميه الخضار اللي انت عاملاه فوق الوش. بصراحه بيبقى تحفه. انا ما بعرفش اكل ورق العنب الا بالطريقه دي. ويتسلق بقى عادي، وتحطي ميته وتسويه عادي، قصدي وتسويه عادي، يتسلق ايه وتسويه عادي.